السلام عليكم ورحمة الله. أهلا ومرحبا بكم كل أبنائي وبناتي طلاب وطالبات الصف الثاني الإعدادي. الفيديو ده إن شاء الله هنتكلم فيه عن الباراجرافات المتوقعة في امتحان الترم الأول، والفيديو ده إهداء مني لكل أبناء الطلاب. أنا عارفة إن هما لسه متابعيني على القناة وأكيد منتظرين الفيديو ده من زمان. والفيديو ده مقسم ل3 أقسام. القسم الأول هنتعرف فيه على الموضوعات المتوقعة لامتحان الترم الأول. في الجزء التاني هناخد مثال نموذج محلول لكل باراجراف من الباراجرافات دي. أما بالنسبة للجزء التالت فهو أهم جزء على الإطلاق، خاصة للطالب المتفوق اللي مش عايز نموذج محلول ياخده ويكتب زيه وخلاص، لا هو عايز يبدع، عايز يكتب موضوعات وجمل من تأليفه ومن إبداعه. فهنساعده ونعرفه في الجزء الأخير من الفيديو إزاي يكتب الموضوعات دي. تعالوا في البداية نتعرف على أهم الموضوعات المقررة في منهج الترم الأول، كمان متوقعة جدا تجيلكم في الامتحانات. الموضوع الأول ممكن يجي يقولك اكتب عن ماي هيرو، بطلي، أو يجيبها لك في صورة تانية ويقولك يور هيرو. الموضوع التاني a trip to الأزهر بارك، رحلة لحديقة الأزهر. وخليك ذكي، يعني مش لازم يجي يقولك a trip، ممكن يجي يقولك a visit، زيارة لحديقة الأزهر، أو يجي يقولك زيارة لمكان ويسيبها لك مفتوحة بحيث إن أنت تكتب عن المكان اللي يريحك. ففي كلتا الحالتين ينفع تكتب نفس الموضوع أو تغير وتكتب موضوع تاني لو هو قالك زيارة لمكان وسابها لك مفتوحة. الموضوع الثالث a job you like، الوظيفة اللي أنت بتحبها. الموضوع الرابع my daily routine، روتيني اليومي. عندنا كمان a historic place you visited، مكان تاريخي قمت بزيارته. كمان في موضوع مهم جدا the importance of water، أهمية المياه. وآخر موضوع هو school rules، القواعد المدرسية. وبكده خلصنا الجزء الأول من الفيديو. هنتكلم بقى في الجزء التاني عن مثال محلول لكل موضوع من الموضوعات اللي قلناها. أول حاجة هنتكلم عنها my hero، بطلي، وقلنا ممكن يجي في شكل تاني يقولك اكتب عن your hero. وأول حاجة لازم ناخد بالنا منها كويس إن مطلوب مننا السنة دي نكتب الموضوع 100 كلمة. الموضوع هيكون في شكل فقرتين، كل فقرة في حدود 50 كلمة. كمان مش شرط ان الفقرة تكون 50 كلمة، انت ممكن تكتب الفقرة الاولى اقل من 50 وتزود اللي انت عايزه في الفقرة التانية، او العكس، يعني مش شرط ان الفقرتين يكونوا قد بعض تمام. وزي ما هو موضح قدامكم، ده هيكون شكل الموضوع بتاعنا، مكون من فقرتين. في بداية كل فقرة بترك مسافة من سنتي إلى سنتي ونص، يعني مسافة تكفي كلمة، بنسيبها فاضية ونبدأ نكتب في الفقرة بتاعتنا. يلا نبتدي نقرأ مع بعض ونترجم النماذج المحلولة للموضوعات اللي أنا قلت عليها. أول حاجة هكتب جملة مقدمة Thanks for giving me this chance to write about my hero، يعني شكرا لإعطاء هذه الفرصة للكتابة عن بطلي. My mother is my hero، أمي هي البطل بتاعي. I'm proud of her، أنا فخور بيها. وهبدأ أتكلم في الفقرة الأولى على إنجازاتها زمان في الماضي. In the past when she was younger she used to study hard، في الماضي عندما كانت أصغر كانت متعودة تذاكر بجد. She used to get full marks and be the first، كمان كانت متعودة إن هي تجيب الدرجات النهائية وتحصل على المركز الأول. She did her best to be a doctor، now she is a clever doctor، هي كمان بذلت قصارى جهدها لكي تصبح طبيبة، والآن هي أصبحت طبيبة ماهرة. كده خلصنا الفقرة الأولى. نبدأ بقى في الفقرة التانية نتكلم على إنجازاتها وهي طبيبة. كذلك الأمر في بداية الفقرة التانية هنسيب مسافة تكفي كلمة من سنتي إلى سنتي ونص. In 2020 there was a health emergency، many people had COVID-19، في سنة 2020 كان في حالة طوارئ صحية، ناس كتير أصيبت بفيروس كورونا أو اللي بنقول عليه COVID-19. A lot of people were in hospital، كان في ناس كتير في المستشفى. My mother helped them، طبعا أنا عايزة أقول إن ماما بطل، فحبدأ أقول على إنجازاتها. She took care of many sick people، هي اعتنت بالمرضى. She was very kind، كانت عطوفة جدا. She worked hard to look after them، هي عملت بجد علشان تعتني بيهم. She couldn't sleep for days،
هي لم تستطيع النوم لأيام. She felt tired but she became very happy when some patients got better. هي طبعا شعرت بالتعب لكن أصبحت سعيدة جدا لما بعض المرضى تحسنت صحتهم. أبدأ بقى أختم الموضوع بتاعي. I'm very proud of my mother. أنا فخور جدا بأمي. I want to be like her one day. أريد أن أصبح مثلها في يوم من الأيام. أما بالنسبة للموضوع التاني فهو a job you like، وظيفة بتحبها. طبعا أنت تقدر تكتب عن أي وظيفة، لكن أنا برشح لك تكتب عن الطبيب، وده لأن عندنا في المقرر بتاعنا دروس كاملة بتتكلم عن الأطباء. فهيبقى عندك مصطلحات كتير هتقدر تكتب، وهيبقى عندك معلومات هتعرف تكتب كتير، لأن احنا محتاجين 100 كلمة. هنبتدي الموضوع بتاعنا بجملة مقدمة. There are many interesting jobs. يوجد العديد من الوظائف. In my opinion، في رأيي، the doctor's job is the most important one. وظيفة الطبيب هي أهم الوظائف. We need doctors to help us to get better when we feel sick. احنا محتاجين الأطباء يساعدونا في التعافي عندما نشعر بالمرض. Doctors can examine patients. الأطباء يمكنهم فحص المرضى. They can give them the right medicine. كمان بيقدروا يعطوهم الدواء الصحيح. Good doctors usually make sure that their patients get better. الأطباء الجيدين هم اللي عادة بيطمنوا على تحسن صحة مرضاهم. So, I want to be a good doctor. لذلك أنا أريد أن أصبح طبيب جيد. يبقى كده أنا خلصت الفقرة الأولى. هبدأ بقى في الفقرة التانية أتكلم عن نفسي. أنا عايز أبقى دكتور ناجح ليه؟ I am really looking forward to becoming a doctor in the future. أنا فعلا أتطلع أن أصبح طبيب في المستقبل. ليه بقى؟ I want this job. أنا عايز الوظيفة دي to look after sick people، علشان أعتني بالمرضى. وطبعا ياريت ناخد بالنا من look forward to لما بيجي بعدها فعل. الفعل ده بيكون في الجيراند مضاف له ing. I will try to find out what hurts them. أنا هحاول أكتشف إيه اللي بيألمهم. I will give them the right medicine. أنا هديهم الدواء الصحيح. I will do my best to help them to get better soon. أنا هبذل قصارى جهدي كي أساعدهم في التحسن السريع. I want to become a famous doctor. أنا عايزة أبقى دكتور مشهور. So, I will work hard to achieve my dream. أنا سوف أعمل بجد كي أحقق حلمي. وزي ما انتوا شايفين الموضوع سهل جدا. تقدر تكتب عن أي وظيفة أنت بتحبها، ولكن بشرط إن يكون عندك المصطلحات، عندك المعلومات الكافية عنها علشان ما تقفش في نص الطريق. الموضوع الثالث a historic place أو the pyramids. ممكن يجي يقولك اكتب عن مكان تاريخي، أو يقولك اكتب عن الأهرامات. في كلتا الحالتين اكتب عن الأهرامات لأنها أسهل حاجة ممكن تكتب عنها. وطبعا لما تيجي تكتب عن أي مكان تاريخي أو رحلة للمكان ده، ففي جمل معينة ثابتة لأي مكان ممكن تكتبها، اللي هي هنقول last week الأسبوع اللي فات I went to Giza city. أنا رحت مدينة الجيزة. I went there with my family. أنا رحت هناك مع عيلتي. We went there in our car. إحنا رحنا هناك بالعربية بتاعتنا. We visited a historic place. إحنا زرنا مكان تاريخي. دي كانت المقدمة. ندخل بقى على المكان التاريخي اللي عايزين نكتب عنه. This historic place is very ancient and fantastic. هذا المكان التاريخي قديم جدا ورائع. We visited the pyramids in Giza. إحنا زرنا الأهرامات في الجيزة. I saw the great pyramid. أنا شفت الهرم الأكبر. It's really fantastic. إنه حقا رائع. Ancient Egyptians built it. المصريون القدماء بنوه. I saw the Sphinx too. وكمان شفت أبو الهول. The Sphinx has a man's head and a lion's body. أبو الهول لديه رأس إنسان وجسد أسد. وبكده خلصنا الفقرة الأولى. نبتدي نكتب في الفقرة التانية. برضو نسيب مسافة في بداية الفقرة. وفي بداية الفقرة التانية هبدأ أوصف اليوم بتاعنا كان عامل إزاي. فهقول it was amazing day. كان يوم مدهش.
The weather was sunny. الطقس كان مشمس. So we enjoyed our time there. لذلك احنا استمتعنا بوقتنا هناك. I met a lot of tourists. أنا قابلت الكثير من السياح. They come from all over the world to see and learn about the ancient Egyptian civilization. يعني هم السياح بيجوا من كل أنحاء العالم علشان يشوفوا ويتعلموا حاجات عن المصريين القدماء، عن حضارة المصريين القدماء. Some English tourists asked me for help. بعض السياح الإنجليزيين طلبوا مني المساعدة. I welcomed them and helped them. أنا طبعا رحبت بيهم وساعدتهم. Then we took some selfies. بعد كده احنا أخدنا بعض الصور السيلفي. I and my little brother rode on the camel. أنا وأخويا الصغير ركبنا على الجمل. My father took us some photos. بابا أخد لنا أو التقط لنا بعض الصور. At the end of the day, في نهاية اليوم, we returned home. احنا رجعنا البيت. Really, it's a fantastic historic place. حقا إنه مكان تاريخي رائع. I advise you to visit it. أنا أنصحك إن أنت تزوره. وبكده نكون كتبنا عن مكان تاريخي أو رحلة للأهرامات. الموضوع اللي بعد كده a trip to a place. لو سابها لك مفتوحة تقدر تكتب عن الأزهر بارك أو تكتب عن الأهرامات. لكن لو جاب لك a trip to الأزهر بارك يبقى لازم تكتب عن حديقة الأزهر. الفقرة الأولى. Last week I went to الأزهر بارك. الأسبوع اللي فات أنا رحت حديقة الأزهر. I went there with my family. أنا رحت هناك مع عائلتي. We went there in our car. إحنا رحنا بالسيارة بتاعتنا. We left home early in the morning. نحن غادرنا المنزل مبكرا في الصباح. We arrived at الأزهر Park at 10 o'clock. وصلنا حديقة الأزهر الساعة 10. My father bought us tickets. بابا اشترى لنا تذاكر. It was amazing day. كان يوم رائع. The weather was sunny, so we enjoyed our time there. الطقس كان مشمس لذلك احنا استمتعنا باليوم بتاعنا. بعد كده هنبدأ نتكلم عن الفقرة التانية. This park is fantastic and very wide. هبدأ أوصف البارك بقى من جوه إن الحديقة دي كانت رائعة وواسعة جدا. My father and my mother sat under a big tree. ماما وبابا قعدوا تحت شجرة كبيرة. My mother prepared us some delicious sandwiches. ماما حضرت لنا بعض السندوتشات اللذيذة. We had our breakfast under the tree. يعني احنا تناولنا الفطار بتاعنا تحت الشجرة. كمان we enjoyed the fresh air while having breakfast. احنا استمتعنا بالهواء النقي أثناء تناول الفطار. After that, I and my sister took a tour around the park. وبعد ذلك أنا وأختي أخدنا جولة في الحديقة. We met a lot of tourists inside the park. احنا قابلنا الكثير من السياح جوه الحديقة أو جوه البارك ده. Tourists from different places come to the park every day. كل يوم بيجي للحديقة سياح من بلاد مختلفة أو من أماكن مختلفة. We took some selfies in different places inside the park. احنا التقطنا بعض الصور السيلفي في أماكن مختلفة بداخل الحديقة. Really, it's a fantastic place. حقا إنه مكان رائع. I advise you to visit it one day. أنصحك تزوره في يوم من الأيام. الموضوع اللي بعد كده أنا في رأيي هو أهم موضوع في الموضوعات كلها. The importance of water. أهمية المياه. طبعا كان جالكوا عليها أبحاث السنة اللي فاتت. هنبدأ في الفقرة الأولى بمقدمة وبعد كده نتكلم على أهمية المياه. We all agree that water is the secret of life. كلنا نتفق أن المياه هي سر الحياة. We can't live without water. ما نقدرش نعيش بدون المياه. Peoples, animals and plants need water daily. كل من الإنسان والحيوان والنبات محتاج المياه يوميا. We need it to drink, cook, take showers, wash clothes and dishes and water plants. احنا محتاجين المياه لكي نشرب، نطهي، نأخذ حمام، كمان نغسل الملابس والأطباق، كمان water plants يعني نروي النباتات. water هنا معناها يروي.
Really, a drop of water equals life. حقا قطرة المياه تساوي حياة. So, we have to save water and don't waste it. لذلك يجب علينا أن نحافظ على المياه وألا نهدرها. وبكده خلصنا الفقرة الأولى. في الفقرة التانية هنبدأ نتكلم عن إزاي نحافظ على المياه. الفقرة التانية To save water we need to follow some steps. لكي نحافظ على المياه نحتاج إلى اتباع بعض الخطوات اللي هي إيه بقى؟ It's important to take short showers. من المهم إن احنا ناخد حمام قصير، ناخد دش قصير. إيه كمان مفروض نعمله؟ We have to repair all the taps which drip. مفروض إن احنا نصلح الحنفيات أو الصنابير القديمة التي تقطر. كمان we have to close taps while brushing our teeth. مفروض إن احنا نقفل الصنابير أثناء تفريش الأسنان. We shouldn't pollute rivers and canals. مفروض ما نلوثش الأنهار ولا القنوات. We shouldn't throw rubbish in water. مفروض إن احنا كمان ما نرميش القمامة في المياه. We shouldn't wash cars, clothes and dishes with fresh water. مفروض إن احنا ما نغسلش السيارات والملابس وكمان الأطباق بالمية العذبة. أمال نعمل إيه؟ هنغسلهم إزاي؟ We should wash them using recycled water. هنستخدم المياه المعاد تدويرها علشان نغسل بيها الملابس والأطباق والعربيات. Finally في النهاية I hope that all people save water. في النهاية بتمنى إن كل الناس تحافظ على المياه. وبكده خلصنا الموضوع بتاعنا عن أهمية المياه. بالنسبة لنطق كلمة water فهي النطق ده بريطاني water، ما بننطقش الار في الآخر. لكن لو انت حبيت تنطقها بالأمريكي فبتقول water أو water. دول نطقين ليها بالأمريكي. وبكده وصلنا لنهاية الجزء التاني. نتكلم بقى عن الجزء التالت، ده خاص بالطلبة المتفوقين اللي مش عايزين نموذج تقليدي أو عايزين يكتبوا حاجة من تأليفهم. في البداية انت هتبدأ تفكر في الموضوع شوية وهتمسك القلم الرصاص وفي هامش في الجانب في الصفحة كده وتبدأ تكتب الأفكار اللي هتيجي في دماغك. أول حاجة تكتب مقدمة، بعد كده أي فكرة تيجي في دماغك اكتبها. تمام، كل فكرة هتجيب معاها فكرة، لابد ترتب الأفكار بتاعتك. اكتب أي فكرة تيجي في دماغك، بعد كده رتب الأفكار دي، شوف مين اللي المفروض يتكتب الأول ومين اللي المفروض يتكتب بعديه. رتب الأفكار. بعد ما ترتب الأفكار هتبدأ تكتب. خلاص انت أصبح عندك كده أفكار في دماغك، هتبدأ تكتب عليها الموضوع. هنكتب ايه؟ هنبدأ نكتب جمل بسيطة وسهلة، بلاش نكتب جمل معقدة، خلينا في الجمل البسيطة والسهلة كتدريب. لما تبقى متمرس ومتمكن اكتب براحتك جمل مركبة. بعد كده هنبدأ نكتب جمل بسيطة مكونة من فاعل وفعل ومفعول. فلو مثلا أنا عايزة أكتب الجملة اللي قدامي دي، ذهبنا الأسبوع الماضي إلى حديقة الحيوان، دي فكرة جت في دماغي، أكتبها إزاي؟ أول حاجة لازم أبدأ بالفاعل. مين اللي ذهب؟ نحن. ذهبنا يبقى نحن. إذن هبدأ أكتب في البداية ضمير الفاعل وي. بعد كده عايزين الفعل. نحن عملنا إيه؟ ذهبنا. ذهب دي في الماضي، إذن هجيب الماضي من جوه اللي هي went، يبقى we went. رحنا فين؟ المفعول بقى إلى حديقة الحيوانات. المفعول هنا عبارة عن حرف جر واسم مجرور، يبقى هنقول to the zoo. to the zoo إلى حديقة الحيوانات. بقى عندنا الأسبوع الماضي، والأسبوع الماضي ده عبارة عن ظرف زمان. طب أحطه فين؟ إما أحطه في نهاية الجملة أو هحطه في بداية الجملة. وزي ما انتوا شايفين كتابة الجملة موضوع سهل جدا، فانت هتجمع الأفكار باللغة العربية وابدأ ترجمها للغة إنجليزية. أهم حاجة تجيب الفعل في الأول، بعدين الفعل، وبعد كده المفعول أو أي تكملة تيجي في دماغك. لو في أي ظرف زمان أو مكان ممكن تحطه في بداية الجملة أو في نهايتها. وبكده انت عندك القدرة انك تكتب موضوع أكبر من 100 كلمة. ممكن تعدل 200 كلمة أو تكتب موضوع أكبر من كده بكتير، طالما انت عندك الأساس وبتعرف تكون جملة سليمة. أهم حاجة رتب أفكارك زي ما بتكتب موضوع التعبير باللغة العربية، وبعد كده ترجمه للغة الإنجليزية. في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.